تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي رغيف القرفة المجدل. طبعا احنا بالفترة سوينا كعكات القرفة، هاي المرة رغيف. وابني لما شاف هذا معمول هيك راح مسكه زي كأنه عن جد رغيف وبلش ياكل فيه، مفكر حاله راح ياكله كلياته. قلنا له شو مالك؟ قال ماما سوتهم من قبل. قلت له ماما سوتهم، قلت له الماما سوتهم من قبل كان صغير، كان لقمة، هذا بكفي بلد. طبعا الحمد لله انه كان عندنا العجنة كلياتها بتسوي 4 أرغفة بدال بس واحد، ولا كانت راحت علينا. بنبلش اول اشي ب3/4 كوب حليب، بدنا اياه دافي. اوكي. ومعلقتين كبيرة من العسل، وهذا هو السكر الطبيعي اللي راح يطعمي الخميرة اللي راح نستعملها. وهي هون شايفين معلقتين، مش وحدة، تنتين. هلا حاول دوبه، ما راح يدوب 100%، بس راح يكفي للخميرة. وهي الخميرة اجت، ونستضيفها بالعسل مشان ايش؟ تتفاعل معاه، تتحمس، تتنشط، تصحصح، تجهز حالها للي جاي. وايش اللي جاي؟ كعكة القرفة المجدلة يا شباب. بعدين بدنا 7 أكواب من الطحين. زي ما قلنا لكم هذا الطحين فيه بروتين عالي. شوية ملح، بتحركه على طريقة ناشفة، الملح مع الطحين بتخلخل من خلاله. وبعدين بدنا نجيب 3/4 من كوب المي الدافي مع سكر صحي، سكر فاكهة الراهب، إذا بتتذكروها نستعملها دائما بدل السكر العادي، بس إذا ما عندكم ما في مشكلة. بعدين بتجيب الخلاط اليدوي هذا، أو بتخلطه بإيدك بمعلقة ممكن. وبعدين 3/4 كوب زيت أفوكادو أو زيت زيتون، ما في مشكلة. الأفوكادو فيه طعم أخف، والزيت زيتون أكتر، مع بيضتين برضو بتخفقها هلأ بنفس الجهاز. والله مريح هذا الجهاز، بخفق لك كل إشي. أو بتنادي حدا بالعيلة يعمل لك إياها برضو، ما في مشكلة. هلأ بدنا نزيد الخميرة اللي إن شاء الله تكون تنشطت مع السكر مع الخلطة الثانية، وتبلش تعجن في العجين. طبعا تقدر تعجنه بإيدك، تقدر تعجنه بالجهاز، حسب اللي متوفر عندكم، ما في مشكلة. وبتتركها هلأ هون لحتى كيف تصير تطلع الشعرة من العجينة. إن شاء الله ما يكون في شعرة في العجينة، بس لاحظوا القوام تبعها. هي شايفين عم نحاول نفردها متماسكة بشكل كويس. هلا على جاط تاني بدنا نحط شوية زيت مشان ما تلزق. حلو حلو حلو، تفرد الزيت. في ناس بتحب تستعمل طحين، احنا بنحب الزيت لانه بيغلب اقل وبوسخ اقل. وبنطويها على بعضها من تحت، وبنتركها ايش؟ ترتاح، مشان بدنا اياها تكبر. هاي بنغطيها بشاشية او بغطاء، ما في مشكلة. وطالما هي عم ترتاح بدنا نحط هلا هون نص كوب سكر و4 معالق من القرفة المطحونة. تقدر تطحنوها انتو، تقدر تجيبوها مطحونة، ما في مشكلة، اي اشي متوفر. وتحركوها مع بعض. هلا هاي راح تشكل لنا مع شوية الزبدة مش مملحة، وراح نحطهم مع بعض. هلا بدك تجيب جاط شوية خميل مشان ما يطرطش لك الدنيا. اوكي، مش تروحوا تعملوها هلا تطرطش الدنيا، لا، بدنا اياها تكون مرتبة هون. بعمل لك زي كأنه زي الكريمة تقريبا قوامها، بين الزبدة والقرفة والسكر اللي معمول. نرجع هلا هون، شوف كيف صارت، يا يعني ضخمة ضخمة، ما شاء الله. زي الواحد اللي بيحط استثمار، بتحط دينار ويطلع لك دينارين، تحط دولار ويطلع لك دولارين. هون بنحط عجينة بيطلع لك عجينتين، قد ما هي بتطلع ضخمة، عم ضاعف بالحجم تبعها. بنرد نطويها كم من مرة على بعضها،
ونبلش نفرد فيها. بتلاحظوا انه لساته هلا بلشت تتماسك على حالها لانه الجلوتين تفاعل، اللي هي الشبكة اللي موجودة بالعجنة. ورح نقسمها هلا 4 أقسام، ونمسك واحدة نرد نطويها على بعضها، نسويها شبه مدورة زي الدمبلينجز هذول. هاي بنلفها بطلع لنا 4 من هدول. غطيهم، ريحهم، أعطيهم مجال يشوفوا العيال. فكل ما تركناه يرتاح أكتر كل ما أسهل تتعامل مع العجنة، اللي هو هاي شبكة الجلوتين المطاطية. بتكون أحسن وأسهل إنك تفردها وتمطمطها وما تخرب العجنة اللي قدامك. فهلا إحنا بدنا إياها هون، نمسكها هاي الطابة ونفردها. فهيو هون منيح ما جابت شو اسمه الميكرو مرق، هذا مرق السامبل اللي بتستعمله دائما، اللي بوسع بين اصبعين عندي. يعني جابت مرق كبير، طبعا قد ما هو كبير كمان شوي اكبر من الشاشة. هلا بنمسك الخلطة اللي فيها القرفة والزبدة والسكر، ونبلش نوزعها على سطح اللي هلا فردناه، العجنة اللي فردناها. في ناس بيحبوا يكتروا الكمية، في ناس بيحبوا يحطوا خفيف بس بدهم شوية طعم. احنا بالنص، او بالاحرى مرتي بتحط بالنص. انا بحب اكثر لو انا سويته كان حطيت الجاط كلياته، لاني بحسه زي كأنه يعني كرفة النوتيلا، هذا ما هو زاكي. يعني بنفرده كلياته. اذا هيك لمت على حالها العجينة بس شوية افردها او افرديها. وهلأ بنبلش شوية شوية نلفلف فيه نلفلف فيه زي كأنك قاعد تعمل ايش، ورق دوالي بس بالعجنة. فافرد اصابعك واشتغل لحتى تسكرها كلياتها. وعلى على راحتك، يعني مش ما تستعجل، ما في داعي. وسكر الاطراف مزبوط مزبوط، ما بدنا اياه هذا يرد يفتح. هي عم تمشي عليهم كلياتهم. حلو حلو حلو. هي بنحطه بشكل عمودي. وبنمسك هلا المرق وبنبلش نرق فيه. بدك تعملها برضه بلمسة خفيفة زي ما بقولوا، ما بدك كتير بسرعة تفغصه. تنساش انه هلا في الخلطة جوا، هذا ملفوف اكتر من مرة. وبعدين نبلش نقسمه بالنص. بتقدر تستعمل سكينة، بتقدر تستعمل المقحاف اللي دائما نستعمله، يعني أي إشي بيقدر يقطع لك إياها بشكل ممتاز ونظيف. طبعا طلع كيف فوق خلينا الطرف ممسوك، فبس قصيناه من قريب من فوق آخر إشي تحت. وهلأ بدنا نلفه ونبلش نجدل فيه زي تجديل إيش الحبل. عمرك سويت حبل وأنت صغير؟ هون تجديل الحبل اسمه هذا. ما عندنا 3 أطراف، عندنا بس طرفين، اللي هي زي لفة. إذا ما بتعرف كيف روح طلع الحبل، روح جيب لك حبل طلع عليه. ونمسك هلأ الأطراف وبدنا إيش نشبكها من تحت مشان نخفي الطرف تاعتها، بين عنا زي كأنه ما لا نهاية. تجديد ضلها ماشي ببعضها. هاي شوف هيك، هاي كلوس أب. بعدين بنحطه بالفرن 200 درجة مئوية اللي هي 400 فahrenheit 10 ل 15 دقيقة حتى يصير شوية ذهبي من فوق. للي بحب تقدر ترش عليه نتفة سكر من فوق. هاي حطيناه بالمنخل. وهاي هي هذه كلياتها.
أو كلياته رغيف القرفة المجدل. زاكي كتير مع شوية حليب، مع شوية شاي بالحليب أو شاي أو قهوة، تصحصح عليها بعد الفطور صحتين يا شباب.